السلام عليكم، مرحبا بكم عند عالم منى المتنوع. اليوم ديتكم ل Shoppy One في la Concorde، جاي في بيموندرايس. نوريكم الاواني جديدة اللي جابوا، les services تاع القهوه، تاع لاتاي. جابوا بزاف عفايس جدد، ما قدرتش نصور كاع parce que y avait du monde، كان بزاف الغاشي. صورت واش نقدر نصور هكذا. هاوليك، والله يبارك، سومة معقولة في متناول الجميع. الله يبارك، والله غير الناس يشرو. شوفوا شحال شابين les services، شوفوا عندهم تاع لاتاي، عندهم تاع القهوة. شوفوا شحال شابين تاع القهوة، شوفوا service شحال شباب. تقدروا même ديروا في كيسان هادو، ديروهم لاتاي، c'est très beau. شوفي هام الكيسان اللي خرجوا دركا وشحال شابين. هذا كاين service داروه جديد، قال لي voilà، ما شاء الله. هذا complet وقيله فيه 24 pièces ولا، voilà، 1,400,000 وشي. Voilà، هادو تاع القرع تاع الماء. شوفوا les services شحال شابين، شوفوا ما شاء الله. درت لكم جولة rapide. Voilà، كيسان تاع الماء شحال شابين، بقراج، الله يبارك. والسومة عندكم يعني كل وحدة كي على حسابها، عندكم رخيص وعندكم الغالي. Voilà، كيسان تاع لاتاي شحال شابين، شوفي جابوهم جدد. شوفي هادو شحال شابين، كيسان تاع لاتاي جدد، شوفوا ما شاء الله. هام ليك هادو، شوفوهم يبيعوا بستة ستة. وهذا service complet تاع لاتاي، شوفوا شحال شباب. نخليكم مع الجولة هكذا، مع الطناجر، القدرات، يعني حاجة اللي تحبيها كاينة، وما نقدرش نقول لكم كل واحد وسمتو. هكذا جولة ممتعة، فرجة ممتعة، وإن شاء الله ديروا لي ال like، وحاجة اللي حبيتوها اللي نديرها لكم. OK، مع السلامة، دمتم في رعاية الله. ما تنساوش الاشتراك في القناة وال j'aime. شكرا لكم، مع السلامة.